واحدة تقول لي: عن جد انت سودانية؟ مو مبين عليكي. عادي، أول واحدة واحدة، وبعدين؟ يا جماعة، وقفوا التيك توك من السودان، في مخلوقات غريبة قاعدة تظهر. وبعدين خاربة علاقتك ساي مع الله، لكن هسه كان لبست لك طرحة، مالك عيب لي الطرحة دي؟ مالها عاملة لنا جلحاتك كده زي حرف ال M؟ يا جماعة، دي ما جلحات ذات الزول، نص راسه ما في يا أخي. أنا شايف الواحدة لو اهتمت ببيتها وراجعت نفسها أحسن لها من العباطة اللي بتسوي فيها دي. ما علينا، قلنا نشوف حاجة تانية وفجأة ألاقي ديل. دورك يوم ما تفرحي بيا تمري. كده أول حاجة شد حيلك وأنكرب يا ولد، خلينا من حركاتك اللي بتعمل فيها دي. شد حيلك، يا ترقص زي الناس يا تخلي الرقيص لأهله. ما بهمني تكون شنو، سوداني أو غير سوداني، لما تمثل أهل السودان يا تمثلهم بحق وحقيقي يا ما تمثلهم نهائي. وبعدين ناس السودان ما ناقصين يا أخي بلاوي، كفاية عندنا يا أخي، كفاية ديل وديل وديل، الله يعزيهم يعزيهم. قلت يا زول ما حنك، أشوف لي ليمون من التلاجة وعصره فيه التلفون وعصره فيه مصاريني اللي انهردت دي. تاني ظهروا لي مخلوقات تانية. وتاريخ زولك هو البيت واحد وانا ما جايب خبر. الصيص، الله يعزيكم يعزيكم، كنتوا علينا دنيتنا، الله ينتقم منكم. وفي انتقام اكتر من كده؟ الواحد راجل الله اكرمه وجابه راجل وجابه ذكر، مودينا لوين؟ الحكومة دي بتيجي تسوقكن. ومن اللحظة دي عرفت ليمون الدنيا كله ما بحلني. طلعت وقفلت التلفون إلى على أم التيك توك، على دخلنا التيك توك ذاته. اعملوا اشتراكات، اعملوا مشاركات، تاقوا اصحابكم. اي زول دايرين تعملوا له وجع في بطنه دي، رسلوا له المقطع ده، خليه يتمغز زي ما انا اتمغزت. شكرا.